मैं हूँ उनका गुलाम कह देना, मैं हूँ उनका गुलाम कह देना, मेरे दिल का पैगाम कह देना, मेरे दिल का पैगाम कह देना। जब कभी हाज़िरी हो रोज़े पे, जब कभी हाज़िरी हो ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين
كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة صدق الله